هذه اللي راح توفر وقتك وجهدك، والأهم إنها خفيفة وعملية، يعني راح تريحك جدا بالاستخدام، والقطع جدا واضحة وطريقة تركيبها ولا أسهل. مهمة تكنيس البيت دائما صعبة، خصوصا اللي عندها أطفال وضروري تكنس كل يوم وممكن في اليوم أكثر من مرة. هذه المكنسة راح تحل لك أغلب المشاكل، ودائما راح يكون بيتك نظيف. تنظف الأرض والسجاد والكنب والأماكن الضيقة والشباك وكل شيء، وتاخذ مكان في التخزين، وقوة شفطها جدا عالية وتميل بزاوية 90 درجة. وبكذا مهمة تكنيس وتنظيف البيت راح تكون خفيفة عليك. صراحة في كل مرة استخدمها أقول ويني عنها من زمان، يعني إذا اشتريتيها راح تشتري راحتك معاها. اطلبيها الآن من موقع لويس.